صباح الخير خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا يا ربي في هذا النهار ان شاء الله بخير وباحسن الاحوال. كالعاده معكم لوكا. اليوم حبيباتي حابين نتكلم على موضوع اللي هو كيفاش نكون سعيده ومرتاحه مع ولادي، وشنو هو السر اللي يخلي بعض الاباء والامهات مرتاحين ومهنيين مع ولادهم. في هذا الفيديو راح نتكلم عن أسرار التربية السعيدة والمريحة، واش من المفروض نعمل حتى نكون مرتاحة مع ولادي ونكونوا أسرة سعيدة ومتفاهمة. أول حاجة وأكبر مشكل يقع فيه الأولياء هو اهتمامهم بجوانب في التربية، أنت يهتموا بجوانب في التربية فقط وتركهم لجوانب أساسية واللي مهمة بزاف بالنسبة للطفل. وغالبا هذا الأمر اللي يركزوا عليه الأولياء في صغره، يعني في صغر الطفل، هو الدراسة القراية نتاعو. غير يهبط في المعدل يعني ولا في بعض المواد تلقايهم دايما يزعفوا يتضايقوا من هذا الأمر، ولا يكون تركيزهم غير على الماكلة نتاعو وشرابه ولبسته وكلام الناس وهضرة الناس. يحبوا ولادهم يبانوا قدام الناس كشغل ملائكة اللي ما عندهم حتى خطأ. يعني تلقاي عادي جدا عند بعض الأولياء أنه الطفل ينضرب يتعنف، إذا مثلا إذا لعب الألعاب نتاعو وصارت في البيت فوضى وهما راهم جايين هم ضياف، يعني ماذا بهم، يعني الهم نتاعهم هو انه الضيوف يلقاو البيت يعني كلش مرتب كل حاجه في بلاصتهم، ولا وليدهم ما يهموش، يعني ما يهمهمش كي ضربوه وعنفوه ويعني وشتت الالعاب نتاعو. اذا هذا اكبر خطا يقعوا فيه الاولياء. عندهم ايضا اعتقاد خاطئ بالحمايه الزائده وملاحقه الطفل، ولازم انه يكونوا معاه في كل بلاصة يعني يكون فيها، ويدير لازم كامل الأعمال نتاعو هكذا باش يبانوا أولياء مثاليين. بصح ما على بالهمش باللي هاد الحماية المبالغ فيها والخوف نتاعهم والعسة نتاعهم هذه الزايدة اللي تكون بزيادة راح تكون فيها ضرر بزاف على الطفل، وراح يبان هذا الأمر مع الأيام. أما لو شنو لازم عليا ندير؟ أول حاجة أنه نتعامل مع الطفل من صغره على أنه إنسان مستقل، نتعامل معه معاملة تتسم بالحرية والتفاهم، معناتها ما نتدخلش في كل كبيرة وصغيرة ونفرض رأيي عليه. خلوا الطلبات نتاعكم وأوامركم وتدخلكم فيه للحاجة ضرورية اللي راح تأثر عليه ومن بعد. لاحظت أنا وليدي ما عندوش ذكاء بزاف، منكلفوش كتر من طاقته، ما تطلبيش منه أنه يكون في القمة، لازم هو دايما يكون الفوق هو الأول. تقبليه بقدراته وإمكانياته. الحاجة الثانية اللي تركزي عليها مليح أنك تبني جو من الثقة والصراحة بينك وبينه. حتى لو كان غلط وليدك ديري في بالك باللي طبيعي يغلط، بالعكس استفادي من الغلط باش توصيه وتعلميه وتوجهيه. ما تنتقديهش، ما تعايريش على هذه الغلطة، بالعكس كامل اشكريه انه صارحك، اعطيه الامان، ما تخليهش يحس باللي انه المرة الجاية راح يضطر باش يكذب عليك، لانه التحكم نتاعك في ردة الفعل راح يتعلمها ويكتسبها منك. الحاجة الثالثة ركزي عليها مليح حبيبتي، هي الحب والاهتمام، الدعم. صدقيني كل ما انت تشبعي حاجات الطفل نتاعك من حب واهتمام راح يرجع لك أضعاف. كوني حريصة على أنك توصلي له وتحسيه بشعور الحب والتقبل له مهما بادر منه، راح يزيد تقبل نتاعو لذاته وتقديره لنفسه، ويرتفع مستوى الذكاء عنده، وراح تنمي فيه هنا دافع الإنجاز. هو في هذه الحالة راح يحاول بكل طاقته أنه يثبت لك ثقتك فيه بمحلها، وراح يهتم ويكون دايما حريص باش ما يديرش الأمور اللي تزحفك ولا تخيب ظنك فيه. لما يكبر شوية أعطيه مساحة يفكر يقرر،
بعدي على الأوامر المباشرة، دير افعل، لا لا ما تروحش. دايما اشرحي له علاش ما يديرش هذيك الحاجة، اذكري له السلبيات نتاعها اللي راح تأذيه، وتكون يعني ماشي في صالحه، وبطريقة تكون حنينة يعني حسنة. بعدي عن العنف. حرصي أيضا دايما على التواصل البصري اللي مهم بزاف. اخزري فيه كي يكون يهدر معاك، بعيد على التلفزيون ولا التليفون. لا تياب التليفون وهو يهدر معك، لازم تكون عينك في عينه. خلقي علاقة تواصل معاه، ماشي بالضرورة هدرتك معاه دايما لازم تكون غير حكام ومواعظ وأوامر. بيني له الاهتمام نتاعك وتفهمك، فهميه، ما تلوميهش، ما تعايريش انت كذا ولا انت كذا، شوفي لياتك انت دايما كذا. ركزي دايما على النقاط الإيجابية نتاعو اللي عنده باش يرتفع تقديره لذاته، وتسانديه. سانديه، عاونيه باش يعبر عن المشاعر نتاعو. مثلا اذا شفتيه زحفان، اقعدي معاه في بلاصه، اقعدي معاه وفي بلاصه ما تنتقديه وتلوميه وتوبخيه. كسري معاه، قعدي معاه، قولي له انا يماك، نحبك، وانت اكثر حاجه انا نخاف عليها في الدنيا هذه. انت صديقي، انت حبيبي، انا الصديقه نتاعك، احكيلي. حرصي على الصداقة نتاعك معاه، وصدقيني هذه أكثر حاجة راح تلقايها بصغره وبكبره. الصداقة نتاعكم دايما نقول لكم صادقوا الأطفال نتاعكم، كوني صديقة لبنتك، كوني صديقة لوليدك. خلي تعبكم يكبر ويثمر، لأنه أكبر فشل وألم هو خسارتك في دارك، في بيتك. لما تفشلي في البناء والتأسيس من صغرهم، يعني من صغر تاع ولادك، راح تعيشي الندم بقية طول حياتك. ادعي لهم بالخير، وإياكي أنك تدعي عليهم بالحاجة اللي ماشي مليحة، لأنه دعوتك حبيبتي مستجابة، واكيد ما راحش تكوني مرتاحة اذا تحققت. راهم كبتك، ادعي لهم بالصلاح والهداية، وحاولوا في بلاصة ما تخسروهم ابحثوا على الطرق لإعادة بناء العلاقة معاهم. صباح الخير خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا يا ربي في هذا النهار ان شاء الله بخير وباحسن الاحوال. كالعاده معكم ام لوكا. اليوم حبيباتي حابين نتكلم على موضوع اللي هو كيفاش نكون ام سعيده ومرتاحه مع ولادي. وشنو هو السر اللي يخلي بعض الاباء والامهات مرتاحين ومهنيين مع ولادهم؟ في هذا الفيديو راح نتكلم عن اسرار التربيه السعيده والمريحه. واش من المفروض نعمل حتى نكون مرتاحة مع ولادي ونكونوا أسرة سعيدة ومتفاهمة. أول حاجة وأكبر مشكل يقع فيه الأولياء هو اهتمامهم بجوانب في التربية. أنت يهتموا بجوانب في التربية فقط، وتركهم لجوانب أساسية واللي مهمة بزاف بالنسبة للطفل.